علي آية وعلي غاية وعلي راية وعلي ثاية وعلي حمايل حمال علي نور وعلي سور وعلي همة وعلي ذمة وعلي قمة علي عالي وعلي غالي وعلي أو علي تالي علي الليث المشرف علي جدة المرحب علي بيد المذهب أخو الهادي وصي مثال العبقري هي حمايل حميد علي الكرم قال البابا من عيون عنا علي الكرم يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي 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 آية وعلي غاية وعلي راية وعلي ثاية وعلي حمايل حمال علي نور وعلي سور وعلي همة وعلي ذم علي قمة وعلي عالي وعلي غالي